اللهم عجل لوليك الفرج، واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه إخواني بدم الجمعين سوية بصوت واحد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك في هذه وفي كل وليا وقائدا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات قضاء الحوائج تسهيل الأمور، إلى أرواح شيعة مولانا أمير المؤمنين، أرواح خدام الحسين عامة من مات على الهدى والإيمان، إلى أرواح مولاتي باب الحوائج أم البنين، إلى أرواح مولاتي باب الحوائج السيدة نرجس أم الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. نهدي للجميع ثواب السورة المباركة الفاتحة مسبوقة ومعطرة بذكر محمد وآل محمد ثلاثا وبأعلى الأصوات.